أنر عيني أيها المسيح الإله لألا أنام نومة الموت لألا يقول عدوي قد قويت عليه المجد للآبي والابني والروح القدس اللهم كن نصير نفسي لأني سالك فيما بين فخاخ كثيرة فأنقذني منها وخلصني أيها الصالح بما أنك محب للبشر الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين إذ ليس لنا دالة من أجل خطيانا الكثيرة فتضرع أنت إلى الذي ولد منك يا والدة الإله العذراء لأن طلبة الأم لها قوة عظيمة على استعطاف السيد فلا تعرض عن ابتهالات الخطأ يا جزيلة الوقار لأن الذي قبل أن يتألم بالجسد من أجلنا رحيم وقادر أن يخلصنا يا رب أنت تعرف عدم رقادي أعداء غير المنظرين وتعلم ضعف جسد الشقي يا جابلي لذلك في يديك أستودع روحي فاسترني بأجنحتي صلاحك لألا أنام نومة الموت وأنر بصيرتي في تنعمي بأقوالك الإلهية وأيقظني في آن مناسب لتمجيدك بما أنك وحدك صالح ومحب للبشر انظر إلي وارحمني بحسب حكمك للذين يحبون اسمك يا رب ما أرهب دينونتك إذ يحضر الملائكة ويجمع البشر وتفتح الكتب وتسبر الأعمال وتفحص النيات فما تكون دينونتي أنا الذي حبل به في الخطايا من يطفئ لهيب النار عني من يضيء ظلمتي إن لم ترحمني أنت يا رب بما أنك محب للبشر المجد للآبي والابني والروح القدس دموعا أعطني يا الله كما أعطيت قديما المرأة الخاطئة وأهلني أن أبل قدميك اللتين حررتان من طريق الدلال وأقدم لك قطيب ذكي عيشة نقية اكتنيتها بالتوبة لكي أسمع أنا أيضا صوتك المجتهى إيمانك خلصك فامدي بسلام الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين يا والدة الإله إذ لي بك ثقة لا تخزأ فسأخلص وإذ قد أحرستك نصيرة يا كاملة الطهارة فلن أخاف بل سأطارد أعداء وأهزمهم متدرعا سترك وحده وأهتف مبتهلا إلى معونتك الكاملة القدرة أيتها السيدة خلصيني بشفاعتك وأنهديني من النوم المظلم لتمجيدك بقدرة ابن الله الذي تجسد منك يا رب برحم يا رب برحم يا رب برحم المجد للآب والابن والروح الكدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين يا من هي أكرم من الشيربيم وأمجد بلا قياس من السرافيم يا من ولدت الله الكلمة ولبثت بتولا إنك حقا والدة الإله إياكي نعظم باسم الرب بارك يا أب بصلوات آبائنا القديسين أيها الرب يسوع المسيح إلى هنا ارحمنا آمين يا رب يا رب يا من أنقذنا من كل سهم يطير في النهار أنقذنا أيضا من كل عائق يسري في الدجا واقبل رفع أيدينا ذبيحة مسائية وأهلنا أن نجوز مرحلة الليل بلا لوم من غير أن تنالنا المساوئ وخلصنا من كل اضطراب وهول يأتينا من الشيطان هب لنفوسنا انسحاقا ولأفكارنا اهتماما بفحص دينونتك الرهيبة العادلة سمر أجسادنا بخوفك وأمت أعضاءنا التي على الأرض لكي نستنير في هدوء النوم أيضا بتأمل تدابيرك أبعد عنا كل تصور لا يليق وكل شهوة مضرة وأنهدنا في وقت الصلاة موطضين في الإيمان وناجحين في وصياك بمسرة وصلاح ابنك الوحيد الذي أنت مبارك معه ومع روحك القدوس الصالح والمحي الآن وكل أوهان وإلى دهر الداهرين آمين هل منسجد ونركع لله ملكنا هل منسجد ونركع للمسيح الإله ملكنا هل منسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا ارحمني يا الله بعظيم رحمتك وبكثرة رأفتك محوم آثمي اغسلني كثيرا من إثمي ومن خطيئة طهرني لأني أنا عارف بإثمي وخطيئة أمامي في كل حين إليك وحدك خطئت وأمامك الشر صنات لكي تظهر عادلا في أقوالك وزكيا في قضائك هأنا ذا في الأثامح بلابي وفي الخطايا حملتني أمي هإنك أحببت الحق وكشفت لي عن مكرنات حكمتك وخفياها انضحني بالزوفة فأطهر اغسلني فأبيضة أفضل من الثلج أسمعني أقوال بهجة وسرور فتبتهج عظامي المذللة اصرف وجهك عن خطاياي وامحو جميع مآثمي قلبا طاهرا نخلق فييا يا الله وروحا مستقيما جدد في أحشائي لا تطرحني من أمام وجهك ولا تنزع من روحك الكدوس رد لي بهجة خلاصك وبروح النشاط ثبتني أعلم الأثمات ركك والكفر إليك يرجعون نجني من الدماء يا الله إلى خلاصي فيشيد لساني بعدلك يا رب افتح شفتي فيذيع فمي تسبيحك لأنك لو شئت ذبيحة لقد دمت لكنك لا ترتضي بمحرقات إنما الذبيحة لله روح منصحك لا يرضل الله قلبا منصحكا ومتواضعا أحسن يا رب رضاك إلى صهيون وابن أسوار أورشاليم حينئذ ترتضي بذبيحة البر بتقدمة ومحرقات حينئذ يقربون على مذابحك العجول يا رب استمع صلاتي وليبلغ إليك صراخي لا تصرف وجهك عني أمل أذنك إلي في يوم ضيقي أسرع إلى إجابتي يوم أدعوك فقد تلاشت أيامك الدخان واترمت عظامك الوقود أصيب قلبي ويبس كالعشب حتى نسيت أن آكل خبزي من صوت تأوهي لصق عظمي بجلدي شابهت بجع البرية وصرت مثل بوم الأخربة سهرت وصرت كالعصفور المنفرد على السطح أعداء عيرون النهار كله والحانقون علي تحالفوا على نفسي أكلت الرمادة مثل الخبز ومزجت شرابي بدموعي من وجه غضبك وصختك لأنك بعد أن رفعتني طرحتني مالت أيامك الظل وأنا كالعشب يبست أما أنت يا رب فثابت إلى الأبد وذكرك إلى جيل فجيل أنت تقوم وترأف بصهيون فقد حان وقت الرأفة بها وآن الأوان إن عبيدك أحب حجارتها وهم يحنون إلى ترابها تهاب الأمم اسمك يا رب وكل ملوك الأرض مجدك عندما يبني الرب صهيون ويتجل في مجده ويلتفت إلى صلاة المخذولين ولا يستخف بتدرعهم فليكتب هذا للجيل الآخر والشعب الذي سيخلق يسبح الرب فإنه تطلع من أعالي مقدسه الرب من السماء تطلع على الأرض ليسمع تأوه المعتقلين ويطلق أبناء المجعلين للموت ليحدث باسم الرب في صهيون وبتسبحته في أرشليم عند اجتماع الشعوب والممالك معا ليعبدوا الرب لقد أضعف في الطريق قوتي وقصر أيامي أقول إلهي لا تقبضني في نصف أيامي سنوك إلى جيل الأجيال أنت يا رب في البدء أسست الأرض والسماوات هي صنع يديك هي تزول وأنت تدوم وكلها تبلك الثوب وتطويها كرداء فتتغير وأنت أنت وسنوك لا تنتهي وبن عبيدك سيسكنون أرضهم وذريتهم تثبت إلى الأباد أيها الرب القدير إله آبائنا إبراهيم وأسحاق ويعقوب ونسلهم الصديق يا صانع السماء والأرض وكل زينتهما يا مقيد البحر بكلمة أمرك ومغلق اللجة وخاتمها باسمك الرهيب المجيد يا من يرتعش ويرتجف الجميع أمام وجه قدرته لأن جلال مجدك لا يحتمل وغضب وعيدك على الخطأ لا يطاق ورحمة موعدك تفوق البحث ولا قياس لها فإنك أنت رب علي حنون طويل الأنات كثير الرحمة ونادم على شرور الناس أنت يا رب بحسب كثرة جودتك وعدت الذين خطئوا إليك بالتوبة والغفران وبغزارة مراحمك رسمت التوبة لخلاص الخطأ فأنت إذن يا رب إله القوات لم تضع التوبة للصديقين إبراهيم وأسحاق ويعقوب الذين لم يخطأوا إليك بل وضعت التوبة لي أنا الخاطئ لأني خطئت أكثر من عدد رمل البحر قد تكاثرت آثامي يا رب قد تكاثرت آثامي ولست بأهل أن أحدق وأنظر إلى علو السماء لكثرة مظالمي وأنا منحن لثقلي قيد الحديدي حتى لا أقوى على رفع رأسي وليس لي راحة لأني أثرت غضبك وصنعت الشر قدامك إذ لم أعمل مشيئتك ولا حفظت أوامرك والآن أحني ركبة قلبي متضرعا إلى جودتك خطئت يا رب خطئت وأنا عارف بآثامي لكني أسأل متضرعا اغفر لي يا رب اغفر لي ولا تهلكني بآثامي ولا ترقب شروري صاختا إلى الأبد ولا تحكم علي في أسافل الأرض لأنك أنت الله إله التائبين وفي ستبدي كل صلاحك لأنك ستخلصني بحسب كثرة رحمتك أنا غير المستحق فأمدحك على الدوام طول أيام حياتي لأنها إياك تسبح جميع قوات السماوات ولك المجد إلى دهر الداهرين آمين آمين